انت انا ضربتك على السيف ده. عايزك بقى تبقى قوي وتقتل الواد اللي معاه شاكوش اللي عمال يضربنا بيه ده. ايوه يلا قول شكله ما يعرفش. هو انتوا بتزقوا عليا ليه طيب؟ ايه ده وانت واقف على بلوكات مطفية وانا واقف على ايه؟ شفت يالا كمان نزلها على النت. انا بدي احصل اليوم ده. الو عايز اطلب اقوى سيف عندكم. ايوه ده بجد سعره كام؟ 2 مليون جنيه ليه؟ طب اجيبهم منين؟ حاضر اقفل. شفت يالا انت عارف السعر كام؟ السعر 2 مليون جنيه اجيبه منين؟ هو انت ضربت عصفورة ولا ايه ولا بتخيل ولا ايه؟ فوقت بقى ولا لسه؟ وانت بتضربني ليه طيب؟ ايه ده السيف وصل. ايه ده تقيل اوي. انت بتقول لي المعلم بتاعك كده انت اتقبلت. ايه ده هو راح فين؟ ايوه يا معلم عايز ايه؟ انت بتقولي معلم حف. اقولك ايه اقولك سيد المعلمين. معلمين اسمها معلمين يا دي. سيد المعلمين.